mobile gaming ولا صناعة الالعاب. شو صناعة الالعاب راه فيها developer، فيها designer، فيها سيناريست، فيها بزاف. ما سمعتش شي واحد ال game سميتها كازافوني ديال ديزي دروس؟ لا، سمعت بانه كان شي حاجة في الرباط، هادشي المعرض ديال ال gaming، mais ما plutôt تقدر توصل 3500 4000 على حساب ال game، على حساب شنو على حساب الوقت ديالك اللي كتستريمي. حيت دابا ال game الا بغيتي تضرب فيها الفلوس خصك تستريمي معاه. يعني d'office game مستقلة بداتها ولا مكملة راسها براسها، الناس اللي كيلعبوا فيها كشي. ال gaming في المغرب من 2030 واش زعما ça rapporte فيه الفلوس؟ واش الناس يمكن لو يقروا ولادهم في هادشي ديال البرمجة ويخليو ولادهم des ingénieurs ويصنعوا les games؟ كوركاست، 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 كوركاست. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في هذا البودكاست جديد القر. معنا واحد الضيف خاص spécial، واحد الساط كيفهم في ال gaming، في اي game stratégie. هاد الساط غيجيب لكم الحلول اللي غتكون غريبة وغنناقشوا بزاف د اللعيبات. مرحبا بينا عند جي تركيل. الله يحفظك خويا، دوفيسيان معروف. مرحبا خويا جي تركيل دوفيسيان. الله يكبر بك. كيشرفنا اننا نكونوا معاك وتكون معنا في هذا القركاست. حلقة تكون اليوم spéciale، غنهضروا شي اسئلة في ال gaming، streaming، شي لعيبة. يا ولا بدا، انا موجد شوية ديال الاسئلة اللي غادي نسولك. مرحبا بك بعدا. اول حاجة خويا جي تركيل، عندي واحد الاسئلة. واش ال domaine ديال ال gaming في المغرب واش يمكننا ندخلوا منه الفلوس؟ ال domaine ديال ال gaming في المغرب، ال domaine في ال gaming في المغرب اخويا اللي نقدر نقول لك بانه تقدر تدبر على une base. الا كتهضر على 2500 درهم، 2000 درهم l'argent de poche ديالك، فهمتي، غادي تدخل غادي تجيمي، غادي تقدر تبيع اي لعيبة، فهمتي. Mais كاين ما احسن، كاين ال commerce، كاين ال e-commerce، كاين. لا دابا نبقاو حنا في التوجه، مع دابا انت اختصاصي في ال game وفي اللعيبات وفي هادشي ديال ال social media، نبقاو في هاد فهمتيني، في هاد العلبة ولا في هاد الحوار. اييه قلتي يمكن ال salaire de base كيبدا من 2500 درهم على حساب انت واش يمكن لك دير. Mais voilà هادشي اللي تقدر دير تقريبا، plutôt تقدر توصل 3500 4000 على حساب ال game، على حساب شنو، على حساب الوقت ديالك اللي كتستريمي. حيت دابا ال game الا بغيتي تضرب فيها الفلوس خصك تستريمي معاه، واش فهمتي، كتولي تربح في les donations، تربح في حوايج اخرين من غير ال game ك game، فهمتي. واش كيبان لك نتايا في السيرفرات المغربية اللي كي فهمتيني كيكونوا مبنيين ال base ديالهم على ال gaming وال toxicité ديالهم ولا مزيان هاد ال community تكون في المغرب؟ لا شوف، les communautés y en a partout ياك، غير هو كل communauté و le concept ديالها. الا كان ال concept ديالها ك game gaming، نتجمعوا مثلا نستريمي ونضحكوا ونشطو، فهمتي، بغينا نطلعوا une chaîne ندبروا على راسنا، مرحبا، فهمتي. Mais toxicité اي واحد يقدر يكون toxique، فهمتي. دابا راه تفرج غير في افلام ولا يوتيوب، فهمتي، عندك بزاف د la vision، غادي تولي تعطي داكشي اللي كتشوف، فهمتي. والفلوس ما كتخلطش مع les toxiques، مع فهمتي. الا بغيتي كيبقى ولا فهمتي شي حاجة فيها فلوس، ولا بغيتي تستريمي، ولا خصك فهمتي تورغانيزي، تشوف الدراري اللي في شكل، فهمتي، ماشي اي واحد يقدر يطلع معاك stream، واش فهمتي. يقدر يطلع stream يبقى يخربق، واش فهمتي، يخرج لك hors texte، hors contexte، انت كدوي ليه في ال gaming هو تيدوي لك في حاجة اخرى. يا ما دايرة سيرفرات ال gaming، فهمتي، انت اللي كتكريي serveur وانت اللي كتعزل ال concept. انا مثلا غادي ندير دوفيوس، فهمتي، انا مثلا عندي serveur مسميه دوفيوس، غادي تدخل غادي تلقى les images دوفيوس، غادي تلقى les quêtes، غادي تلقى فهمتي داكشي ديال ال game، فهمتي. Alors بحال قلتي واش كاينين دراري في المغرب اللي يقدروا يديروا هادشي ديال ال gaming، فهمتي، mais الاكثرية تيخرجوا من ال game تيوليو يخربقوا، ما تيبقاوش في ال game، فهمتي، حيت voilà بنادم تيبغي مرة يضحك مرة، فهمتي. لا زعما واش ال domaine ديال ال gaming من في المغرب من قدام واش فيه الفلوس؟ زعما ال création ديال ال game، اسمعني اسمح لي اسمح لي باش شوف اي حاجة فيها العاقه. المشكل هنا الدراري ما واخدينوش sérieux، ما واخدينش le concept gaming sérieux، فهمتي. حتى تقول ليه تلعب تيقول لك ها تتلعب. واش فهمتي فين بغيت ندوي ليك؟ فهمتك، فهمت. هي اللي غادي تقول لي ناخذ ال concept ك gaming serveur gaming اللعيبات، غادي نكري les pages ديالي، فهمتي، ندوي على ال game ك concept بوحدها، نعطي les astuces اللي فيها، فهمتي. Mais la plupart اش كيدير؟ تيدير ال game واحد شويه تيبان لك تيدير الكازينوات، فهمتي، تيلعب ديك الوان اكس بيت، حتى هي لعبه. اشنو اللعبه لعبه اصاحبي؟ داكشي stake. القمر باين. Voilà. القمر. دابا واش ال gaming في المغرب من 2030 واش زعما ça apporte فيه الفلوس؟ واش الناس يمكن لو يقروا ولادهم في هادشي ديال البرمجه ويخليو ولادهم des ingénieurs ويصنعوا les games ولا يكونوا مطورين ديال الالعاب؟ دويتي يصنعوا هادشي اللي des بغيت games. نسولك انا. Alors هنا صناعه كنت ال gaming في المغرب، صناعه وهذيك ال gaming في حاجة المغرب. أخرى الصاط، هذيك حاجة أخرى عاوتاني، هذيك ما زعما عرفتش، واش ما عنديش يمكن لك تقول أفكار. لنا زعما شي لعيبه فيها ما هاد عنديش حاجه اخرى؟ أفكار بزاف، mais إلا تدوي ليا على باش développer un game à zéro، راه خصك بعدا، فهمتي، تكون لا واعر. واش كاينين مدارس؟ هضرنا على شو هضرنا مدارس بصفه عامه. كنظن واش هضرنا كاين زعما واش كاينين مدارس، مدارس؟ كاينين كيفاش كاينين وليدات بحال المغاربه، كيفاش وليد، اسمح لي قطعتك، فهمتينا باش يبقى السؤال، باش يبقى هذيك الحلاوه ديال النقاش. شوف واش كاين، واش دابا وليدات المغاربه واش كاينين مدارس ليهم، علما ان كاينين des investisseurs كبار من القدام اللي غيبداو يخسروا فلوسهم على قبل ال gaming، وسمعنا ان اصلا المغرب كاش investit développement بزاف بغيتي ديال تقول يديفلوبي. Développement، حيت développer حيت ال gaming ولا développeur. صناعه الالعاب. شو صناعه الالعاب راه فيها développeur، فيها designer، فيها سيناريست، فيها بزاف. حنا نهضروا الالعاب بصفه عامه، وتا واش يمكن لك تلعب، واش تدخل الفلوس، هذيك غنخليوها حتى الاخر. دابا حنا الا Yes، اي غنقولوا حاجه تقدر تطلع فيها واحد le stage ولا دوزتي stage الاول الثاني الثالث، واحد لا ما واش كانش كاينين بعدا stage تبيعو غنكمل ليه السؤال، غنكمل السؤال. مثلا oui. السؤال ديالي واش زعما كاينين مدارس اللي غيقراو فيهم وليدات المغاربه ويوليو من صناعي كاينين الالعاب؟ كاينين. كاينين مدارس. كاينه وحده في الرباط واقيلا ولا ما عرفتش كازا، وكاينه وحده في بنكرير معروفه، وكل شيء يدخل ليها. كتجي كدوز un petit test، الا نجحتي تمشي ليها. انا خويا الصغير كان يمشي ليها نيت، ولكن هي ما تيقولش لك développement gaming، كتقرا développement، en وال développement général ملي كتقراه راه تقدر دير اي حاجه، تقدر انت تصاوب لنا كتفرع، انت كتفرع. Calendrier، كتقول تطلق الاذان مثلا، وقيت الصلاه، فهمتي، تيبداو داكشي basique، شي دوك اللعيبات ديال les applications د الصلاه واللعيبات. شنو؟ لا لا، ما شفتوش الصراحه، ما شفتوش. ماشي شي في الانترنت والو، ما سمعتش شي لا. واحد ال game سميتها كازافونيا دي ديزيدروس. لا، سمعت بانه كان شي حاجه في الرباط هادشي المعرض ديال ال gaming، mais ما طليتش ما الصراحه. تسوقتيش ليه، ماني. لا، ما تسوقتش. المهم وقيلا كل واحد كي présenter ال game ديالو وتيشوف. مزيان. كيبريزونطيو. مزيان. دابا كلشي في خبارك دابا الدوله دارت واعر. الدعم ديال دعم مالي مهم لاي واحد كيصنع الالعاب واللعيبات. هذا هو الشق ديال الحوار ديالنا في القركاست، باش اننا نهضروا على l'opportunité اللي كاينه قدام الشباب ديال اليوم، باش يفهموا ان راه gaming. كاينه كاين بزاف ديال الابواب يمكن لهم يدقوها، باش بالضروري تسنى ما يكون يبقاش ياخذ ال game ك game، فهمتي. دابا حاليا ك game. واحد القضيه كتسمع game تيلعب واش ديال ال game كنقصر في ديال جوج، حيت من صغري انا تربيت على ال game، واخا انا génération قديمه. Game. سيري ال game اصاحبي، انا تانا ال game تانا. شوف كبار، كان ال game مدرسه اللي تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج اللي ما تعلمتوش في الزنقه ولا في المدرسه ديال vrai. القص. انا نيت تيكونوا des trucs اللي يعاونوك في ذاك الذكاء ديالك يا اللي يا كتكون يا. حاجه، اي حاجه تقدر تتقنها غادي يكون فيها فلوس. شوف à part ال gaming، واش فهمتي؟ Alors حتى ال gaming نيت هي زعما ما تحقرش تقول ال gaming تحقرها، لا الصاد، راه كاين بنادم اللي داير game باعها بالملايين، واش فهمتي؟ ما ديفلوباها باعش ساليها بالملايين، دار لها 20 درهم وخداها من عنده مثلا ولا مليون واحد. Abonnement مثلا وتولي تدخل. Oui، كاين الناس اللي كاين شركات جبدها دابا راه جي سمعت بي شي اش واحد بالملايين. دابا راه ولا بدا سمع شي بواحد game سميتها الزهري ديال واحد développeur مغاربه. الزهري هادي راه معروفه، واحد game صايبوها مغاربه، مطورين ديالها مغاربه، وديال كازافوني اللي قلت لك هما مطور ديالها مغاربه، ولكن ما كملناش، مازال هاد بحال الزهري. GTA واقيلا، ياك داكشي. تقريبا بحال ال GTA. La هذيك. plupart كيدير بحال هكاك، oui، زوينين مزيان، mais دابا راه game باش تصنعها راه ساهله، اللي صعيب هما دوك les failles اللي فيها، واش شي واحد غادي يقدر يديباسي ديك stage بلا ما يدوزو عادي، فهمتي؟ كاين شي حوايج تيقدروا يديباسيهم واحد اخرين. Alors ال game ك game تقدر تصايبها، mais كاين حوايج اخرين في ال game ك développeur غادي توحل فيهم. داكشي فهمت. علاش la plupart كي développer un game، mais بحال قلتي شي سطل متقوب، فهمتي، اللي جاي يقدر يدخل ليه، ما تيكونش عنده l'accès بوحدو وتيكون داكشي organisé كيف ما بغا. بحال نعطيك مثال، تيدير لهم هاد stage خصك الا بغيتي دوزو تكون لاعب 10 السوايع، ياك؟ كيجي شي واحد تيدير شي قالب تيدوزو قبل من ديك 10 السوايع. هنا دابا راه مشات لك ال game، فهمتي؟ غير هادي راه تصيدتي فيها. alors هادي une faille في ال game، هادي عندك une faille خصك تقادها. فهمت. هو ك domaine زوين الصراحه. زوين. وانا واش يمكن لك تقول لنا اخويا، على دابا انت اصلا انت professionnel في Dofus، strategic gamer، كتكسر، عنده ال chaîne ديال اليوتيوب ديالو، هانتوما تلقاوه هنايا الدراري، تلقاوه الفوق، انا ندير مونتاج. ها اللي بغيناك اخويا جدر كي تهضر لنا على Dofus وال game Dofus و l'opportunité ديال Dofus. من 2007 وهي كاينه وفيها ستاجات، وهذوك les stages بحال قلتي كل عام كل سيمانه كيزيدوا في هذوك les stages. alors ال game ديفلوبات في 25 عام. Dofus ما يمكنش تدخل ليها 5 دقائق وتحدها، فهمتي؟ و à part ça فيها هي combat stratégique، فيها des quêtes اللي شنقول لك اللي تيزيدوني بداك الذكاء ديال مثلا دري صغير ولا كبير مثلا، ولا شي واحد اللي ما شايفش شي حوايج في الزنقه تيشوفهم في ال game. ال stage الاول ساهل، الثاني ساهل، الثالث، فهمتي؟ هذاك le défi هو اللي تيخليك مثلا تبقى تلعب في داك ال game باش تكون مثلا دير واحد le personnage اللي يربح هادوك ولا واش، فهمتي؟ الضرب مع شي وحش اللي ما تيغلبوش كاع les joueurs، فهمتي؟ oui، فهمتك. زعما والاحساس ديالك زعما انت في dedans، زعما عطينا لي ديك les sentiments ملي كتكون انت من gaming. sentiment، باش نقول لك sentiment ملي كتكون gaming، nostalgie، حيت حنا لعبناها من الصغر وانا كنلعبها، فهمتي؟ لا دابا nostalgique شي كتبان لك ماشي symbolique، chaque combat عندك كتبان لك nostalgique، زعما كتخيل. بجوجهم. بجوجهم، symbolique و nostalgique. oui، بجوجهم. فهمتك. game زوينه، فهمتي؟ تقدر تاميوزا فيها، يكون طالع عليك الدم، تدخل تلعب شويه، تلاقى مع دراري، les blagues، فهمتي؟ الضحك صافي. على حساب les missions اللي غدير انت. voilà، على حساب les missions. فهمت. ما بغيناش ندخلوا للشق المالي هو الاول، بغينا نبقاو في هذيك زعما ال game وال conception. وكي قلتي حتى ال game تصايباش في 2007، زعما هاد ال game هادي زعما المطورين ديالها لحد الان باقيين خدامين فيها. دابا هما داك ال game شدوها، ديفيرتيو منها، خرجوا منهم série manga، خرجوا منهم يعني business، هذا كيتسمى plan business complet bro. وهادوك les mangas كتلقاهم على شكل quest في Dofus، فهمتي؟ داكشي علاش قلت لك. فهمت، هذاك الشيء مكمل لبعضياتو. voilà، داكشي. مكمل لبعضياتو، يعني ماشي هذاك الشيء جاي من فراغ. اه، surtout اللي كتفرج في Forecast.